موحدا بوحدة وحيدا واحدا بلا جدد ومدد ونسب ووصف في الكمال ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا نظير له ولا وزير له ولا ضد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وشفينا وحبيبنا وحبيب ربنا محبوب جدلنا ونزلنا رونق إيماننا هادي سبيلنا رونق جدراننا آلانا وأولانا وأنورنا وأخترنا وأجملنا وأكملنا وأجمل أنور أختر أكمل الله من الحسن والصدارة والولاية والعناية والهداية والإمامة والأمامة آلانا وأولانا وسيدنا ومولانا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا وقطبنا وفريدنا ونظامنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قد جاء
قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم बावाज़े बुलंद दुरूद पाक अस्सलातु वस्सलामु अलैका या